مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي لونيفير دو فادو. اليوم جيتكم بتحلية جديدة خفيفة وظريفة نقدروا نوجدوها في رمشة عين. ما تقدري تمدي لبنتك صغيرة توجدها ولا نمبرت كال بيرسون يقدر يديرها، ماشي حاجة صعيبة. اللي هي عبارة عن تحلية بشوكولا، تجي بزاف خفيفة وصدقوني بزاف بنينة. الوغ لا كتبات نخليكم تشوفوا الوصفه تاعنا واش لازم فيها، والله ما تطلب حاجات كبار وبردوا بها قلبكم بصحتكم. مالا نبداو ديريكتومون في الوصفه تاعنا. واش نسحقوا نص لتر حليب مع باكيت تاع فلان نوار شوكولا. نبيلكم هكذا ديروا ديريكتومون في لاكاسرول باش ما تكسروش هكا. باكي نوار غو شوكولا، اللي يحب يدير كراميل يدير كراميل نورمال. نسحقو تاني 3 كويار ا سوب تاع كاكاو. اللي يدير فلون كراميل يدير الكاكاو هذاك المر، واللي يدير الكاكاو نورمال يدير فلون نوارا شوكولا. نسحقو 3 كويار ا سوب ولا زوج مقببين مليح. فوالا 2 كويار ا سوب تاع لا مايزينا. واللي ما عندوش يدير مغرفه تاع الفارينه. مليت ما عمرتهمش مليح سما نزيد نداو هذيك لا كونتيتي. شويه لا فاني، اللي عنده لا فاني ليكيد يدير لا فاني ليكيد. لا فاني على راس المغرف، وثلث مغارف سكر. نحركوه هكذا شويه بشوي ونحطوه دو كوتي. كم هاد لو غاتو تاع لو بتي بور ولا نيمبورط كال غاتو اللي عندكم. انا استعملت هدايا بيفا يجي يمد بنه، هو رخيص ماشي غالي. دو باكي هادو يديروا 850 ولا هذا. وهنايا كنت درت القهوه تاع سريعه الذوبان، ماشي قهوه نورمال نيسكافي، ولا تقدروا تشرو هذوك تاع فانزينا. تحبوا ديروا قهوه نورمال ديروا قهوه نورمال. انا توجور كي ندير هاديه نزيد عليها اغام كراميل شويه، باسكو القهوه والكراميل سا دون ان تري بون غو. نحرك شويه ونبدا نختص في البسكويت ديالي ونستف كيما راكم تشوفوا. هاد ليتاب نديرها اون دو فوا. لا بروميير هادي لا بروميير ايتاب نديرها اون دو فوا. نستف كاع لي بسكوي هكذا كيما راكم تشوفوا فيهم، ونزيد لهم دوزيام كوش. نسيي نغلق كاع هادوك لي تخو اللي كاينين. كيما راكم تشوفوا نتوما عينكم ميزانكم على المول اللي تستعملوه. كاين مول اللي يجي كبير وكاين اللي يجي صغير. كيما انا هذا ديالي ماشي كبير بزاف وماشي صغير. فوالا نزيد لا دوزيام كوش. كما قلت لكم نسيي نغلق كاع هادوك لي تخو اللي كاينين. انا هاديه دوكا نحطها د كوتي ونروح لهداك لو ليكيد اللي وجدنا. فوالا انا نحط ليكيد تاعي هنا فوق النار ونبدا نحرك فيه هكذا كما راكم تشوفوا. بدينا نشوفوا بدا يعقد لي، نروح نرميلو 3 مورسو دو شوكولا، دو بريفيرونس تكون نوار ولا نورمال شوكولا ولا. ونزيد نرميلو مغرفه زبده ونحرك
حتى يذوبوا ليه هذيك الزبده والشيكولا. انا هنايا بعد ما وجد لي هذاك لو ليكيد كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش يكون. هاد لوبيراسيون نديرها رابيدمون باش ما يجمدليش، باش نكمل دوزيام كوش تاع لو ديسير. نحكم هذاك الليكيد نديرو كامل هكذا سور ودور على هذيك البسكويت. هكذا اونتر طون نحكم حبه تاع البنان الاولى ونديرها من الفوق. فوالا دوكا نروح نزيد نجيب هذاك لو بسكوي اللي قعد لي ونزيد نفتو نحطوه من الفوق. فوالا دوكا انا هنايا نروح هاد الليكيد نزيد نحطوه من الفوق، نديرو كامل هكذا. وتسيو تواسيوه هكذا بيديكم. هاك نزيد نديرلو البنان من الفوق. صدقوني يجي سوبر بون. الوغ لا كي يبرد بيان يجي ما شاء الله. ندير ان كلاصاج اللي نديرو 80 غرام تاع شوكولا مع شويه حليب ندوبو فوق النار ونرميه فوق هذا الليكيد كامل. ونخبيها في الفريجيدير حتى تجمد لي وتولي بريت ا مونجي. هكذا انا هنايا كنت كملت الشوكولا ديالي ذوبتها. دو بريفيرونس لي عنده ميكرووند يديرها في ميكرووند دوبلو فاسيلمون. انا ما عنديش، واللي ما عندوش يدير اون طابله دو شوكولا ماكسون ولا 80 غرام دو شوكولا، باسكو كنت نحيت هذوك لي 20 غرام درتهم في لاكريم الاولى. اون طابله دو شوكولا ماكسون مع شويه حليب ويذوبهم هكذا ويحط هذا الليكيد من الفوق. اللي يشوف باللي دار الحليب كتر من الشوكولا يزيد من غرفه كاكاو، هي تعاونوا باش هذيك الشوكولا تجمد تجي شويه خضره. نحطوها من الفوق كما راكم تشوفوا هكذا. نغطيو كاع هذاك البنان والتزيين من الفوق يكون اختياري. نستفوها كامل هكذا. فوالا نهبطوا هذا البنان باش يهبط لنا. دوك البنان كل ما مع السخانه يذوب شويه ثم يهبط وحده. انا هكذا نروح ندخلها في الفريغو. والتزيين نخليكم تشوفوا مع الاخر. كانت عندي شويه لاموس تاع شوكولا درت من الفوق وزينتها. نتوما تزينوا باش تحبوا تخلوها هكذا، خلوها هكا. تحبوا تزينوها باش حبيتوا. نخليكم تشوفوها في صحن التقديم. ما تنساوش اللي عجباتو الفيديو
يدير لي جام ويبارطاجيها مع لي زامي ديالو ويابوني بالزيت قبل العشاء ديالنا. سلام.